سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نروحوا نديروا مع بعض اليوم بوراك بحشو بزاف هايل اقتصادي ويقطع لكم بزاف. نسحقوا فيه صدر تاع الدجاج يكون مرحي، le fromage blanc râpé، شوية زبدة، معدنوس، زيتون، بصل مقطع، ونكون ثاني غلينا شوية بطاطا باش نديروها معاهم. نبداو اول حاجة بالبصل، نقلوه مليح مليح في الزيت حتى الزيت والزبده حتى يذبل لنا. نزيدو معاه الصدر تاعنا تاع الدجاج ونحكمو هكا بالفرشيطه ونفتحوه مليح باش ما يبقالناش كرات كبار في الوسط. نفتحوه مليح مليح باش كي نديرو له توابل وكاع يتوزع مليح. نديرو ملح، كركم، زنجبيل، فلفل كحل، نزيدو الزيتون تاعنا والمعدنوس. راح يجيكم بزاف بنين هذا البوراك واقتصادي، يقطع لكم حتى 24 حبه ويبقى لكم. هكا نخلطوهم مليح مليح مع بعض حتى يتجانسوا ويدو كاع النكهات. هنا كنا قلت لكم غلينا بطاطا ولا فورناها ولا كيما تحبوا، ديروا الكمية اللي تناسبكم. انا كنت محتاجه بزاف على بها درت كمية شوية بزاف. نديرو fromage râpé، انا كان عندي هنا شيدا، اذا ما كانش متوفر ثاني normal، باش برك البطاطا تاعكم تجي بنينه. وندير لها شوية زبدة مع الاول باش ما تجيناش ناشفة وصامته. نزيدو عليها الدجاج تاعنا هذاك اللي كنا قليناه ونخلطوهم مع بعض. نزيدو المعدنوس، انا من محبة المعدنوس نديرو في كلش. من بعد نروحو نفتحو الديول تاعنا. شوفوا كي تفتحوا الديول، انا ندير بهادو الديول بزاف هايلين. كي تفتحوا الديول اذا كنتو تفتحوهم حطوهم على جهة، وغطوهم بطرشونه باش ما يبسولكمش، نحوهم كاع باش تسهل لكم العملية. ولا ديروا كيما انا نفتحهم كاع نحطهم فوق بعضاهم ومن بعد نبدا نعمر. وشنو لازم تكوني شوية خفيفة باش الورق تاع الديول ما ينشفولكش. نفتحو نعمرو الحشو تاعنا، تحبوا تزيدوا فخوماج زيدوا، ونعمروهم زيروهم مليح. شوفوا الكمية الله يبارك شحال قطعت لي. ونقلوهم. الزيت تاع البوراك يكون ماشي بزاف وماشي شوية ثاني باش ما يتحرق لكمش. والاولى تزيدوا عليه النار مليح مليح حتى يسخن، ومن بعد تعاودوا ترجعوها شوية متوسطه. نديروا الحبة تاع البوراك تاعنا نقلوهم. انا نحب نقلبهم هكا بزوج مغارف تاع حطب باش ما يلصقوليش في المغرف ولا. ونقطروهم. شوفوا اللون اللي تحبوهم، est-ce que تحبوهم هكا حموره ولا تزيدوا اكثر ولا تنقصوا، هذه ترجع ليكم. تقطروهم في papier absorbant ولا في كسكاس، ثاني باش يقطر لكم مليح مليح. وهكا كان وجد البوراك تاعنا، جا بزاف بزاف مليح. يوالمكم البنات اللي راكم تصوموا، وبالصحه والراحة.